الا وكيطيح واحد الارض. واش شفتوا الحكم عطى بطاقه واحده على ضياع الوقت. سي دونتي جو كي ميريت دي كارطون. واش واحد خد ان كارطون على ضياع اللعب؟ لا. دي مومون كما كتعطيش كارطون هي بمعنى كتشجع على هادشي. فو بوفي كونتينيي دون سو سونس. انا كنتحدى اي واحد يمشي دابا ويشوف لا ميطون اللي لعبنا، الا كاينه 6 ديال الدقائق يعطيونا 0 بوان. خسرنا الا كانت عاد 6 دقائق اللي كاينه. كنت با جوي فوت دون سو كونتيست، وكنشجعوا لونتي جو وكنشكروا لونتي جو. ان مقابله كبيره، سي ان جو سونس اونيك. ملي دخلنا وحنا عندهم تسالى الماتش، جات اون دومي اوكازيون الا ماركي، مي واش شفنا شي ماتش اخر؟ تو لو ماتش كانت الكره عندنا وكنا لاعبين في الكون ديالو، ils sont venus défendre leur droit. حنا اللي نلقاو الحلول، مي اون بو جوي ان ماتش على قدو. الا كنا نلعبوا توت لي 3 4 مينوت تدوز كره في البوط ولا كندو نضغطوا كيطيح الحارس ولا كيطيح واحد، كتقول لهم كيف يجووا في البول. الا كنا غنكوراجيوكم اول حاجه غنضيعوا فيها هو الجمهور. غادي يمشي بحاله وما يبقاش يجي. الجمهور باغي يجي الفرجه، باغي يشوف الاهداف، باغي يشوف فروق كيلعبوا. ما الا بقينا حنا كنشجعوا وكنكتبوا بينهم مقابله كبيره، انا الفوت بيان فوق مقابله كبيره ديال انا vous êtes en train، انا ماشي عندكم على كل شيء، on est en train de mettre en valeur l'anti-jeu. مقابله كبيره فوت بيان يسجلوا حنا ونلعبوا كل الجو وكل الاسبوع. ويسك مقابله كبيره ويسك مو جي بون اي اون انكوراج l'anti-jeu بما فيهم اللي تيحكم. اخذوا اذا كان تقل من 10 مينوت من هذاك من ديال روطار، هادشي عيب اللي دار قاعدين في الاخر ما بغاوش يخرجوا ولا تلعب شي ترونجي وخرج اسمو هذا بوحدها راه كانت باقا ديك الساعه ديجا 6 مينوت. اي ولا لي طون الاخرين اللي كانوا كيطيحوا يلعبوا كيطيحوا بعدا. شحال من خطره طاح الكارديان، حسبوا شحال من خطره طاح. اسكي لا ان سول افيرتيسمون غير لي تو طاح انا ريال، وعلى الاخر واحد الوقت حس بحكم راسو مسموح ما بغاش يصفر ليه وخلى اللعب. اش دار لا ريال؟ وقف. اسكي لي بارتي لي دوني لافيرتيسمون؟ نو. دونك انكوراجي دون سو سونس. الا بغينا نمشيو لهذا السونس راه غادي يبداو يجيو 15 واحد للتيران. يا بلو دو جو، يا بلو فوتبول. دونك on n'est pas là, on n'est pas là pour justifier un emploi. Moi, je n'ai pas un problème, pas match. Un championnat se gagne sur 30 matchs. Mais on ne peut pas aller au-delà. Moi, je ne le public. Et le football, son spectateur, donc il faut encourager le football, les clubs. Il faut que يلا بدات الشامبيونات، c'est la première journée. هذا نداء الحكام. il faut هما يحافظوا على لو جو وهما يحافظوا على الوقت اللي خصو يتلعب. عفوا مستر فخر، عفوا. ايوه كابتن محمد فخر، اول شيء هرد لك على النتيجه. تعتقد ان بلاش راه شوفوا عين جريدة الهدف الرياضي الليبية شرف. طبعا نحن سعداء جدا اولا بتشرف بحضور مباراة الرجاء واولمبي كاسفي. اعتقد فريق الرجاء بالمنطق ان لاعبي فريق الرجاء كانوا من ممكن ان ينهوا المباراة من الشوط الاول. كان فريق الرجاء افضل حالا من الشوط الثاني. لا تعتقد مستر محمد فخر ان الشوط الثاني تسرع لاعبيه كان له تأثير في ضياع 3 نقاط كانت اقرب لفريق الرجاء من فريق اولمبي كاسفي؟ كنظن ان صحيح اللي حكيتي لي الان ان التسرع باش نسجلوا الهدف الثاني باش نقتلوا المقابله، هذاك التسرع دائما كان ما كنعرفوش مازال نمسكوا ما بين التسرع والسرعه. وي فو جوي رابيد مي لا بريسيبيتاسيون التسرع تيخلي انك يكون ديشي في اللعب، يعني كيكون تمريرات خاطئه. هذاك التسرع اللي خلى بعض المحاولات اللي كتضيع، ولكن كنا كنظن كانوا 3 ولا 4 ديال لي زوكازيون سورتو بريمير ميتون اللي ضيعناهم كنا ما نحسموا في المقابله. مي الفوتبول هو هذا اون دومي اوكازيون اللي ما كتحسمش في المقابله، لان اي هفوه تجي اي وقت في المقابله تشجع عليك هدف. اذا ما كنتيش مامن النتيجه
كتولي اما في تعادل يمكن تنهزم. دونك ما امناش نتيجه وخلينا هفوه خلى انه وجد تعادل. مي صافي داخله في لعب كره القدم. nous avons encore 29 matchs devant nous. C'est une petite bataille, mais la guerre مازال طويله، مازال 30 ماتش l'arrivée ان شاء الله بجوان. Mohamed, est-ce que vous avez fait un reproche au comportement de Safiou? Est-ce que vous ne croyez pas que c'est de bonne guerre? Non, attention. Il n'y a pas de reproche, je ne fais pas de reproche. C'est de bonne guerre. Il a envoyé la défensive, c'est leur problème. C'est à nous de trouver les solutions. Tout simplement. Ce que je reproche, mais j'ai n'importe quel match. La première journée, والله ما تقول جيو نتوما الا كانوا ماتشات هكا اللي طاحوا وناضوا ما نقول لك حاجه وتولي تلعب ولي جوي 80 مينوت تلعب 43 دقيقه في الدومي تو راه سي غاف. دونك انا اللي كنحذر هو ان الناس اللي مكلفين واللي كيديريجيو الماتش انهم يكونوا صارمين في الباب. شكون اللي كيطيح بزاف؟ هو الكارديان. علاش؟ باش ما يلعبوش ب10. دونك لي كونسين معطي الكارديان بيت هو اللي كيبقى يطيح بز منه تسنى. اما كون كان لاعب راك ولا شاف لاعب وخلاه من بعد ناض ملي ناض كان كيدير سينما اي بوكو ليس. دونك انا جو نو روبروش با اسفي سي دو بون كير. كل واحد كيجي يدافع على راسو. شاك ماتش سا تاكتيك، شاك ماتش عندها لي ديريكتيف اللي كيعطيهم المدرب. حنا ما نلومهمش، الا بغاو يلعبوا يلعبوا سي سا لي زارونج. C'est bon, mais c'est à nous de trouver les solutions. Mais les cas de reprocher, voilà. Si vous encouragez vous aussi à Tchi, ou à Namokabana Kbira, alors là, on est à côté de la plaque, on est en train d'encourager. Là, nous avons et encourager les gens qui ont le beau jeu. Si vous commencez à alors là, vous dites à tout le monde, allez-y. Je ne reproche rien à Asfi, elle se défend avec les moyens tranquillement. Mais je parle soit qu'un match Raja, soit qu'un match Akhar. Quand on a là, l'anti-jeu. Li, quand تساهل معاه اللي خلى اننا ما نلعبوش ماتش. مي هادشي كله ما غنخليوش هذا باش نبرروا التعادل. On a eu des occasions, on les a ratées, ils se sont contentés en défense. Mais quand un peu de précipitation, j'ai eu des occasions qu'on a ratées, mais ça fait partie du jeu. C'est un début, on commence, alhamdoulilah. جاي التدريب الرياضي محمد في اخر الشوط الثاني كيفاش يمكن لنا تقييمنا التعامل الذهني ديال اللاعبين مع المتقلبات اللي وقعت في المباراه في الشوط الثاني؟ سيتادير بالضبط يعني لادفيرسير استعمل ديك الطريقه ديال نيرفيجوي وكيفاش كان رد الفعل ديال اللاعبين في المباراه؟ لا كنظن الحاجه الوحيده اللي ما كناش نهزوا ليها اللي نهبطوا فيها هو اننا نبداو نهزوا كرات عاليه. ولينا باغيين نربحوا الوقت، باغيين نوصلوا très rapidement. C'est pas notre football. Le football d'Yelna, c'est un football beaucoup plus sur une base de tête. Que l'abou au sol, avec les moyens d'Yelna. Nos joueurs, quand ils jouent au sol, quand ils ont les ballons au pied, qu'ils l'abou à Ahsen. Ah, d'ailleurs, c'est ma Korat Khadam. Mais c'est Korat Aïra. Donc, nous, quand on dit Hadafra, quand on lui l'abou avec nos faiblesses. On a maintenant des joueurs, les Hafidi, les Shtaïbi, les Mitouali, les Bruts, on est en depuis du ils sont très forts dans les espaces réduits, etc. Mais pas au pied. Mais si on commence à balancer des balles aériennes, quand l'abou, ماشي بلا qualité ديالنا. Donc مشينا واحد الوقت بان سيغتان جو اللي كنهزوا الكره عليهم. Mais on pouvait très bien combiner, mais balle au pied et contourner هذاك الميليو اللي عامر par les côtés. La participation ديال عادل الكروشي ديال زكريا etc. وندخلوا ل 16 متر 50 avec le ballon. اخوان جوج ديال الاسئله. Non, ils l'ont fait. دخلنا بزاف من الجناب، دخلنا في les appels dans la profondeur. Mais de temps en temps, il y avait ce et de temps ملي كنبداو نضغطوا ملي كتولي لك في الاوج ديالها on sent le but. On arrête كنهبطوا دي جونكتور كلشي كيوقف حتى ينوض الحارس حتى ينوض اسمو بي سي با. جوج الاسئله باش نخليو الشمسيه تاعنا. لو خاص لا الاخبار اليوم
انا ما غندخلش معك السي فاخر في يعني في ما يسمى بمبررات وما تسمى مبررات انا ما لا لا باش نفهموا بعداك لا لا بلاتي انا جو ندي با كو هادشي اللي كنقول لك مبررات انا غير كنحاول انا لا كنحاول اون طون سي ان سبور اللي من نهار تزاد وانا كنبغيه كبرت فيه اي peut-être avec les circonstances favorables وليت جون في مون ميتي انا نبغي نحميه دونك الا هضرت ماشي على اسفي ولا اسمو ميم ان اوتر ماتش على اننا هادو ماشي مبررات باسكو درنا ماتشين باسكو نو انا كنقول لك بور فير ان ماتش باش يكون ان بو ماتش وتكون لو جو راه ما يمكنش راه تاع الدار ما تبقاش تجي الا بقى على جوج ثلاث الماتشات هكا والله لا بقيت تجي تاخذ خدمتك قلت بلاش كنشوف التلفزيون دو طون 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 جو في بروندر ان ستيلو جو في راتيفيز مي جو نجيستيفي غير دي تو الا داو الماتشين ديالهم بصحتهم الله يعاونهم. على اي حال بالنسبه للنقطه عابره والرجاء تعتقد انه فرق كبير يمكن تربح 4 دقائق اللي ضيعوا يمكن تربح حكم يعني تربح اي ظروف يمكن تربح المباراه بنوقف معك واحد 8 دقائق الاخيره ديال المباراه 6 دقائق اللي الحكم زائد 2 دقائق قبل اولمبيك اسفي لعبت بدون حارس يعني ما استطاعوش يوصلوا حتى علما انه ما لاحظناش شي تير ما كايناش ولو تير وحده بمعنى هذه المساله كتدخل في جو تاكتيك واش انت ما عطيتيش جو تاكتيك باش يتيروا من بعيد باش يتفاداو هذاك 8 يعني على طول 8 دقائق كان على هما هذا اسفي ما عرفوش ولا مرة نقول مش مرة لاعب وغادي يخلي لك دوفون لي 16 متر سيكوند ليسباس بور تيري سي بور سا كنقول لك يفالي كونتورني هذيك لا ديفونس اللي مكسله الوسط باش ما تضربش لي بوت ودوز من جناب اون اي ديستابيليز اون اي مي دون دي سيتواسيون ديفيسيل مي عليهم ما عارفين بلا ما يفو با لي سيت تقتلوا كلشي ما بقاش عندهم اتاكون واحد الوقت لي دو زاري سونترو عندنا لاعبين ا 30 متر من لي بوت ديال دونك لو ريكول اللي كان تما ما عندكش شي ميم سي تو فو بغيتي عاد تشوف الكارديان بوت تو با فوار مي على هاد اللعابه كاع اي سون تيرمون بيت كو ما عارفينش بلا ما حارس تما راه يشيرشي لي سوليسيون بور ملي كيسدو لي سوليسيون الوسط كنحاولوا نكونتور بور الفوتبول اللي سكيليها مي ماشي حيت راه داروا حارس راه صافي من تضرب من 40 50 متر. السؤال الاخير معلق اطلس نيوز سؤال محمد فاخر يعني اون دور دو لونتي جو ديال لو سي اس ولا ديال لا علاش حديتوا هاد لونتي جو سي الله يرضي عليك الله يرحمك باش ما نرجعوش لها سي اون بارونتيز اللي حليت على الكره اون جينيرال مي اون فا بارلي دو ماتش revenons au match mis à part la faute commise par la défense de l'OCS qui a causé le but de Raja inscrit par Massina Jor il n'y avait pas beaucoup d'occasions nettes et claires à marquer sauf celle je pense de Rabidi en première mi-temps donc ما كانتش لوكازيون ديال pas beaucoup d'occasions c'est pas le jeu كانتش لوكازيون ديال جور 2 ou 3 ماشي كانوا زعما ولا الماتش شحال كتكون فيه لوكازيون حنا برشلونه غنديروا 16 سي با راجل زعما الراجل اللي شفنا ذاك العام كانوا تيكريو بوكو دوكازيون ايوا فوتبول الشامبيون ماشي راه قدامنا فرقه خصنا 80 اوكازيون لي زوكازيون بوت سي 3 4 بار هي ليفيكاسيتي اللي كتكون لو دخلوا هذيك الكره كلنا في 4-1 ما ضربنا ما تكونش دونك لي زوكازيون بوت et se crée il a عندك 3 ou 4 occasions de but il a كانت ليفيكاسيتي سي بون كتحسن ويمكن كاع تزيد لان الفرقه ما بقات عندها ما ديفوندي كيطلعوا يلعبوا وكيخلوا لك مساحات اللي يمكن تزيد اكثر من داكشي مي كونت اي سون اونكور لي زوكازيون دو بوت انت بار بريسيبيتاسيون او لا بار لو موفي جيست تكنيك كتضيعوا انت اللي ضيعت شحال من اوكازيون دو بوت جات عند السويد وحده وعطيك ظهرهم بلوس ميم بون اوكازيون سي با اون اوكازيون سي لو لا ريوسيت نقول انا لا ريوسيت اللي لا حتى ديال جور دار ضربها دخلت حتى ديال جور كان عرق يعني كان في الجناب وكان شويه با لا كونسيدير كوم اوكازيون كان ماركي عداد ديال الاهداف اللي كتمشي كضرب بوطو كتدخل هاكاك من لونغ فيرمي elle est passée à 20 cm donc c'est l'efficacité le nombre d'occasions اللي كتخلق وشحال كتشجع هما 100% نص اوكازيون خلقوها حنا لا عندنا 25 ولا 20% ديال لو تو دو ريوسيت هي لا ديفيرونس صافي شكرا الاخوان الصحفيين الى اللقاء.
فعلا الشوط الاول شلينا الحركه ديال فريق الرجاء كما قلت شلينا الحركه ديال فريق الرجاء كنعرفوا عنده هجوم ناري لولا الخطا الفردي او بعض الاخطاء الفرديه او نسميها اخطاء صبيانيه هي اللي خلات فريق الرجاء يسير الشوط الاول متقدم اصابه 1-0. في الشوط الثاني صحنا بعض الموضوعات وبعض الامور اللي ما كانش الشوط الثاني صحنا بعض الموضوعات وبعض الامور اللي ما كانش في الشوط الاول. فعلا حدينا من ديفيد فريق الرجاء لذا كنستغلوا الهجمات المضاده اللي عطات لو كل ساحه. على العموم مباراه بهذا الشكل كيف دازت وكذلك الوقت الميت اللي فيه 6 دقائق كتلعب ناقص واحد كتلعب لاعب الحراسه كتخرج متعادل لان نحيي اللاعبين ديالي على المجهودات اللي قدموا كذلك على المباراه الكبيره اللي داروا انا وفريق الرجاء اللي ماشي فريق سهل في القواعد ديالو. إلا سمحتوا الله يخليكم غير واحد تنويه، راه ممنوع التصوير بالفيديو لان كاينه شركه اللي عندها حقوق البث. الا سمحتوا يمكن لكم تاخذوا صور فوتوغرافيه ولكن الفيديو راه كاينه شركه اللي عندها حقوق البث. وشكرا. خذ ميكرو. عفوي على موقع اخباركم. السؤال ديالي موجه للسي بدر الزكي. كنشوفوا الفريق ديال الاولمبيك اسفي قام مقابله جيده ولكن توجد بعض اخطاء دفاع وهناك نقص في متمم العمليات. هو اولا ما جايش نلعبوا مع فريق سهل مع فريق بطل. لا قبطي تقييم ديال المباراه قماش لعبها او كتبقى تحت النقاط هذا الموسم عاد ديال 0 نقطه في الدار البيضاء مع الرجاء لان منطقيا هذا كتعرف فريق الرجاء كيف كيلعب بالاخص لا خليتي مساحه لفريق الرجاء يمكن واحد يقلب عليك الطاوله. هذا بالنسبه لي انا اللي الشيء الفرق في الوقت جميع التحرك ديال فريق الرجاء كانت مدروسه وكانت محسوبه لولا الاخطاء الفرديه ماشي اخطاء تكتيكيه اخطاء فرديه هي اللي خلى فريق الرجاء يخرج ربح الشوط الاول. لهذا كنا كنتسناو الفرصه تاعنا بعد الحملات المضاده اللي جاو ما استغليناهاش. جات وحده في الشوط الثاني ترجمنا للهدف وخلينا فريق الرجاء كذلك جسد بلا راس داخل الملعب. يعني كنا حاضرين تكتيكيا وما كانش الاخطاء الفرديه كنا ندوي على مباراه اخرى. سؤال المسيو الزكي. قبل ما يتطرد الحارس لاحظنا واحد الملاحظه انك غيرتي 3 اللاعبين حميد الكارت. هذيك حاجه جديده العالم. قبل ما يتطرد الحارس لاحظنا واحد الملاحظه بانك غيرتي 3 المهاجمين اللي كانت نيه الهزم الرجاء. ما سمعتش السؤال الاخر. قبل ما يتطرد الحارس لاحظنا بانك غيرتي 3 لاعبين على مستوى الهجوم بساطي سافو واللاعب الاخر. اذا كانت هناك نيه للفوز. اولا قبل ما تنوي الفوز خصو التحركات الرجاء كيف كتحرك باش تسد دوك الممرات وانطلاقا ملي كتسد كتاخذ الكره كتنطلق في الفضاءات اللي كتبقى لك. هاد الامور نجحنا فيها ولكن ملي تطرد الحارس ودخل خرماز فهنا ولينا كنسولوا على الساعه اكثر من كنسولوا على حاجه اخرى معقول والو. زكي محمد بن لوك جورنال الماتان. شنو هو الهدف ديالك في هذا العام مع الاولمبيك؟ هو الهدف راح ذكرناه في الندوه الصحفيه من الاولمبيك الاسبق قدم لي كمدرب الجمهور تاعو او وسائل الاعلام. فالهدف هو الفريق ما يعيش النكسات او كذلك ديما كيحاول يخرج من المنطقه المكهرباء وكذلك كيحاول ديما يبقى في قسمه الاول. فالان الموسم هذا كيخصنا نلعبوا الاماكن الاماميه. في الموسم الثاني كيخصنا لابد ننزعوا بطاقه افريقيه او عربيه. بدو زكي مرحبا بك في راديو مارس. اولا شفنا الموسم بديتي مع اولمبيك اسفي واحد النهج تكتيكي ديال 3-5-2 3 في لاكس امين شاب مع
رشدي، شيء ما كنتيش درتي مع الوداد، كنتي درتي مع فريق المنتخب الوطني. واش غنقولوا بان غادي تمشي على هاد المنوال باش الناس يعرفوا لي روبير، او لا لكل